سلام سلام صباح عليكم. soyez les bienvenus sur ma chaîne. مرحبا بكم في قناتي. دونك اليوم نروحو نديرو وصفة بنيون. هاد الكاطو يجي سون كويسون بدون طهي. بيان سور هاد الكاطو ساهل كاع، سي لي بلو فاسيل دي كاطو، ما يديش كاع الوقت. دونك نروحو نشوفو طريقة التحضير والمقادير ديالنا. هنا عندنا دي كاكاوات كاوكاو مرحي، فوالا كيله شويه نص كيله كيما حبيتو، سا ديبون لا كونتيتي اللي عندكم في الدار. ان بو دو كاكاوات غري مولو. عندنا د لا فايتين، لا فايتين كانت عندي في الدار ماشي اوبليجي، مي تعطي ان بون غو. دو لا فايتين ان بو سي با اوبليغاتوار. دو غوفريت، هذا الغوفريت يكون الغو فاني، فوالا فاني. دوك نوريكم لومبالاج ديالو، لا مارك ديالو باسكو يجي بزاف بنين، فوالا il est très bon ويريح ريحته بزاف هايله. وهنا عندي البان ديبيس، شويه تاع البان ديبيس، ولا ما عندكمش البان ديبيس تقدروا ديروا انجينوات، سينو سي با لا بين. هنا الصابلي ديالي سي دي صابلي كانوا عندي، دونك رحيتهم زدتهم، سينو تقدروا ديروا دي بسكوي بوتي بور ما يجيش بزاف سكري. وهنا عندنا هاد العقده، دونك عندي دونك لي زانغريديون كي ندير لي زوطخ روسيت اللي درتهم افون، كيبقى لي هكا كاش حاجه نديرهم في كوتي دون اون بواط، ابري جي زوتيليز توجور كي نروحو نديرو بنيون، فوالا. دونك ا chaque fois que j'utilise les autres gâteaux que j'ai utilisés, le reste des gâteaux je les utilise pour former ce gâteau sans cuisson pour donner un bon goût. pour donc كي تجمعوا لا فارس ديالكم باش تجمعوا لا فارس. هنا عندي البيض كاكاوات كانت عندي في الدار، سي جوست نضيف شويه باش يعطي ان غو، سينو تقدروا تجمعوا ديريكتومون سوا سنيسلي سوا شوكولا اتارتيني، فوالا. سينو هذيك لا كونفيتور تاع الحليب دورسي دو ليتشي، هذاك ثاني بنين ني با سكري. وهنا نزيد شويه مغرفه تاع العسل، là, une cuillère de miel. Et bien sûr نضيفو لا بات تارتيني شوكولات لي طاهي نجمعو بها، ولا تشوفوا يعني لافاق ديالكم راهي مخصوصه تزيدوا اشاك فوا، داكوغ. ما ديروش بزاف دانكو، ديروا بشويه شويه باش ما تجيكمش بزاف تقهم يعني بزاف حلوه، جوست شويه لازم تكون طريه شويه ماشي مليح مليح، تكون شويه دور، سي با كوم لي تروك. Pour ramasser la pâte, on peut utiliser du Nestlé ou du chocolat tartiné ou de dulce de leche. Voilà, c'est au choix. Après, on va former des boules, des boules à cas, مدورين. تقدروا ديروا دي مول ولا حبيتو سيليكون، دونك باش ما يديش بزاف الوقت، بيسك تحبوا توجور حاجه سريعه ما تديش الوقت، ديروا تفورميو دي بول. ابري نديروهم في نوع كوكو ولا دي كاكاوات كيما حبيتو واش عندكم في الدار، اي فوالا سي تو. ولا حبيتو تخليو لي بول ديالكم هكا تخليوهم هكا سامبل، سينو تقدروا ديروا دو لا ديكوراسيون. دوكا نوريكم واحد العفسه يعني كيفاش ديروا ان كورني، ولا ما عندكمش لي ساشي هذوك باش ديكوريو لي غاتو ديالكم. عندي هنا البابي كويسون نقطعوه هكا مثلث، ودوكا تشوفوا يعني كيفاش نفورمي الكورني ديالي باش نديكوري به لي غاتو ديالنا. اشاك فوا دي فوا كيكفا كي نقعد اون بان ندير هاد العفسه سا مارونج، فوالا pour gagner du temps. ما نستناش حتى يعني نروح نشري directement. je vais utiliser du papier cuisson وندير ان كورني نديكوري به، فوالا.
ابخي كي ديروا هكا ديروا هنا، سينو تقدروا ديروا ان بو سكوتش ولا يعني تخافوا يحلكم، ديروا شويه تاع سكوتش هكا غلقوه وتروحوا ديروا الشوكولا ديكوريو بيه، سيتو حاجه سهله. دوك نعمرو بالشوكولا ولي، ونروحو نقطعو شويه، نقطعو بالمقص ونديرو دي تري، نديرو خطوط هكا. يعني الشوكولا كي تكون لا كاليتي مليحه ما تخافوش فاسيلمون تذوب وفاسيلمون ديرو دي تري. مي كي دونك هنا جو يوتيليزي شويه تاع شوكولا نوار، سي دي بيبيت، هذوك لي بيبيت يعني تعجبني بزاف، سي با دون تري بون كاليتي. ودوكا نعاود نزيد دي تري او شوكولا نوار بور كاسي باش يبانو بيان. دونك الشوكولا نوار هذه درت سي دي بيبيت او شوكولا، اون جينيرال لي بيبيت او شوكولا كي نذوبوهم يجيو شويه لا كاليتي ديالهم ماشي مليحه، ماشي كيما لي بواط هذوك لي نشريو. سي ميو كي تشريو الشوكولا تشريوها اون بواط با اون بيبيت، سا ديبون دي مارك يعني. وفوالا سيتو نزينو فاسيل، نزينو هكا رابيد. وسينو تقدروا تخليوه هكذاك سون ديكوراسيون. انا هذه الشوكولا كانت عندي في الدار، قلت نضيف شويه لا ديكوراسيون. فوالا جاو بزاف شابين ويعني يريحوا بيان، ريحتهم يعني تشهي. وان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه، جاسبر تجربوها. انا توجور نخلي هذا الغاتو لا ديرني جو باش ما ياكلوهش، سينو ما يبقى والو، يعني ياكلوه ما قبل العيد. وفوالا اي تري بيانتو نتلاقاو بعد العيد ان شاء الله بور دوطخ غوسيت ان شاء الله. هذه اخر فيديو قبل العيد، بصحه عيدكم.